Assalamu alaikum wa rahmatullah. Let's continue our discussion regarding communication skills. Previously we have discussed the verbal communication. We have discussed these points: the eye contact, facial expression, hand gesture, body posture, touch, and physical distance. We agree that there are right behaviors and wrong behaviors regarding these issues. Now let's move to the next point of this chapter. It's regarding the verbal communication. In verbal communication we are going to discuss two important points: the choice of words and the tone of words. The last topic that we are going to discuss during this video is presenting a professional image. We are going to discuss three main points: the appearance, dress, and grooming. Let's move to the next point. It's regarding the verbal communication, and we will start to discuss these two main topics. Choice of words. We will see how one's choice of words and tone used when expressing oneself play an important part in customer satisfaction, especially in cases where the customer has no physical interaction with whom they are speaking, for example during the telephone conversation. بشكل أساسي اختيار الكلمات لها أيضا أهميتها الأساسية في الفيربال كوميونيكيشن سكيلز. هذه الأهمية بتزيد أيضا في المحادثات التلفونية. ليش في المحادثات التلفونية؟ لأنه ما في بادي لانجوج عنا في المحادثات التلفونية، فبالتالي الاعتماد بشكل كبير بيكون على مين؟ على الكلمات والطريقة التي تقال فيها هذه الكلمات. The second topic is the tone of voice, as we have discussed. We agreed that in telephone conversation there are two main important things: how you choose the proper words and your tone during choosing these proper words in the telephone calls. Let's have an overview, a quick overview regarding these four items of tone of voice. Inflection. We mean by inflection the power of voice inflection. يعني في النهاية الانفليكشن بيعطيك الانطباع الحقيقي لوضع هذا الكاستمر. على سبيل المثال انت من الصوت ممكن تعرف وضع هذا الكاستمر، الظروف اللي هو بيمر فيها هذا الكاستمر. يعني لو حكيت مع واحد عنده نوع من الإحباط والملل، قلت له how are you، راح قال لك fine. في انطباع، في انفليكشن من خلال الفويس بتشعر انه هو بالرغم انه هو قال فاين، لكن الطريقة اللي حكى فيها، التون اللي في صوته بيشعرك انه هو في حالة من الضجر، في حالة من السأم. الفوليوم المقصود فيها هو الصوت، يعني قديش علو الصوت، الصوت منخفض، الصوت متوسط او الصوت ضعيف. هذا المقصود بالفوليوم بشكل اساسي، وحنناقشها ايضا لقدام. الانرجي اللي احيانا تشعر انه في طاقة في صوت الانسان اللي امامك. يعني تخيلوا مثلا مجموعة من الطلاب رايحين في رحلة، كيف بيبقى صوت الطلاب؟ كيف بيكون التواصل معهم وهم مثلا في الباص في خلال الرحلة او خلال خروجهم لرحلة؟ بيبقى في نبرة صوتهم كلها طاقة وكلها حيوية وكلها نشاط. النقطة الرابعة اللي رايحين نناقشها ايضا البيس. البيس بمعنى يعني قديش عدد الكلمات اللي بيتحدث فيها هذا الشخص. احيانا بتلاقي الشخص يتحدث بشكل متوسط، بشكل كلماته مرتبة، الألفاظ واضحة، واحيانا ممكن يتحدث بعدد من الكلمات كبير بحيث انه رسالته بتكون مشوشة، لانه هو بيستخدم عدد كبير من الكلمات في وقت قليل. بيبقى هو هيك سريع والسرعة هذه زائدة في أثناء حديثه، فبيعطي bad inflection في النهاية في أثناء الكونفرزيشن. تعالوا نناقش هذه النقاط بنوع من التفصيل في السلايدز القادمة. tone of voice.
Verbal communication is more than just spoken communication. It is the expression and articulation of words to convey ideas and statements. يعني يا جماعة دايما المحادثات مش فقط الكلمات اللي احنا بنستخدمها في المحادثة. طريقة المحادثة، نغمة الصوت اللي بتبقى في المحادثة هي اللي بتعطي الانطباع، هي في النهاية اللي كفيلة انها تعبر عن الفكرة اللي انت بتحاول توصلها من خلال استخدامك لهذه الجمل. فبالتالي المعنى لا يكتمل فقط بالمفردات، ولكن الكوميونيكيشن ايضا في تأثير كبير لنغمة الصوت، الطريقة التي يتحدث فيها الطريقة التي يتحدث فيها الكاستمر، او الطريقة التي يتحدث فيها اللي بيقدم الخدمة لهذا الكاستمر. ممكن التون اوف فويس يعطيه نوع من الاحترام، او التون اوف فويس يكون مثلا غاضب رغم انه هو استخدم كلمات مهذبة، لكن كونه غاضب فالتون هنا صار مختلف، على الرغم انه هو استخدم كلمات مهذبة الا انه هو اعطى انطباع عام سيء للكاستمر. ليش؟ لانه نبرة الصوت ما كانتش مناسبة حتى لهذه المفردات الجيدة اللي هو بيحاول يستخدمها في اثناء التواصل مع الكاستمر. Have you ever been to a store looking for information and the customer service representative immediately told what you wanted to know? He told you what you wanted to know, but you still felt it was horrible service because of the way he articulated himself. We see therefore that it is not only what we say but also how we say it. يعني لما احنا نتحدث مثلا واحد انت طلبت خدمة، رحت على الكاستمر سيرفيس ومؤسسة ما في شركة ما، بالرغم من انه هو لقيت الخدمة اللي انت بدك اياها، وبالفعل قدر اللي في الكاستمر سيرفيس، الموظف اللي في الكاستمر سيرفيس قدر يفهم عليك وقدر يحكي لك ويوصف لك احتياجك، واحتياجك بالفعل موجود في الشركة. المفروض هذا يديك انطباع ايجابي انه هو انسان متعاون معك. لكن احيانا الطريقة اللي هو عبر فيها عن نفسه بتكون طريقة خاطئة، بتكون نبرة صوته فيها نوع من الضجر، فيها نوع من السأم، فيها نوع من الانزعاج. فبالتالي رغم انك الخدمة لقيتها في هذه المؤسسة وارشدك إلها، إلا أنه أنت في النهاية مش راح تكون راضي عن هذا السيرفيس، لأنه طريقة التعبير مهمة جدا، هي اللي بتكمل المعنى. لا يكفي استخدام الكلمات الإيجابية، ولكن لازم نبرة الصوت فيها أيضا تكون إيجابية، ما يكون فيها نوع من الغضب، ما يكون فيها نوع من الضجر، ما يكون فيها نوع من السأم. في الآخر الطريقة اللي بتعبر فيها والتون اوف فويس اللي أنت بتتحدث فيها مع الكاستمر بتكمل الرسالة اللي انت بتحاول توصلها. فبالتالي لا يكفي استخدام الكلمات الإيجابية وانك انت تعرف احتياج الكاستمر، ولكن طريقة المحادثة مع الكاستمر لازم يكون فيها نوع من الاحترام، مش نوع من الضجر ومن السأم من مين هذا الكاستمر، او نوع من الملل ونوع من الغضب تجاه هذا الكاستمر. ففي النهاية التون اوف فويس هي بتكمل المعنى لمين؟ للسبوكن كوميونيكيشن. ففي النهاية السبوكن كوميونيكيشن لا يعتمد فقط على الكلمات، ولكن أيضا يعتمد على مين؟ أيضا يعتمد على التون اوف فويس والطريقة اللي بتعبر فيها مع هذا الكاستمر. The choice of words. Let's discuss in more details these two main topics that we have accepted that we are going to discuss during this presentation: the choice of words and the tone of words. Let's discuss in detail the first topic, the choice of words. The words you choose when communicating with your customer should convey to him feelings of what? Of importance, of respect, of value. If your choice of words violate these basic customer needs, your customer may become disgruntled despite the fact that you are quite capable of fulfilling his needs. زي ما وضحنا من شوية،
انه استخدامك الكلمات الايجابية لا يكفي، وانما الطريقة اللي انت بتعبر فيها وصوتك انت في اثناء المحادثة لازم يحمل نوع من الاهمية للكاستمر، نوع من الاحترام لهذا الكاستمر، لازم يحمل قيمة انك انت تقدر هذا الكاستمر الموجود امامك. فبالتالي الكلمات الإيجابية أيضا محتاجة إنك أنت تعبر عنها بشكل أيضا إيجابي. على سبيل المثال تعال ناخذ الآن الموضوع بنوع أكثر من التفصيل، وناخذ examples على محادثات بتصير، ونقيم الكلمات اللي تم استخدامها هل هي كانت في موضعها ولا لا. على سبيل المثال لما انت بدك تتحدث مع الكاستمر بدك تستخدم مفردات فيها احترام، مفردات تعطي من خلالها أهمية للكاستمر، مفردات تعطي الكاستمر قيمته. زي ايش هذه المفردات اللي ممكن احنا نستخدمها في الكوميونيكيشن مع الكاستمر؟ زي مثلا may I. Always ask your customer's permission as a sign of respect. Try not to dictate to them the actions you would like them to take. يعني انت لما تتحدث مع الكاستمر ما تتحدث معه بنوع من الامر وصيغة الامر، لا، انت لازم تستأذن دايما الكاستمر. استئذانك للكاستمر في أثناء طلبك منه أي شيء في أثناء تقديمك للخدمة رايح يعطيه نوع من الانطباع أنه هذا الموظف في الكاستمر سيرفيس بيحترم الكاستمر الأمامه وبيستخدم الكلمات اللائقة مع هذا الكاستمر. خلينا نقارن ما بين محادثتين، المحادثة الأولى لسوزان مثلا ومحادثة لموظف ثاني في الكاستمر سيرفيس اسمه جيمس، ونشوف استخدامهم للمفردات هل كان موفق ولا لا. يعني على الرغم انه الاثنين استخدموا هذه المحادثة في نفس الموقف، لكن تعالوا نشوف الطريقة اللي اختاروا فيها الكلمات إلى أي مدى كانت موفقة في أثناء محادثتهم مع الكاستمر. يعني سوزان موظفة في الكاستمر سيرفيس اجاها الكاستمر فايش حكت؟ You will need to sign here so that we can deliver your replacement. بينما جيم ايش حكى في محادثته في نفس الموقف؟ ايش جيمس حكى؟ May I ask you to sign here so that we can deliver your replacement. لاحظوا انه رغم انه الجملتين استخدموا في نفس الموقف الا انه الطريقة اللي عبر فيها الجيم كانت موفقة اكثر من الطريقة اللي عبرت فيها سوزان. ليش؟ لأنه استخدم كلمة may I عادة فيها symbol of politeness، يعني تعطي انطباع من الاحترام أكثر للكاستمر، إنك أنت تستأذنه زي ما حكينا، إنك أنت إنه هو يقوم بالإشي اللي أنت بدك إياه، زي ما حكينا هنا في الكاستمر إنك أنت دائما تطلب الكاستمر بيرميشن. في الناحيتين هو إحنا محتاجين توقيع الكاستمر عشان تتم المعاملة، عشان يتم عملية الريبليسمنت للأوردر اللي هو طلبه. لكن هنا كان فيها هنا نوع من الاحترام أكثر لما نستخدم may I ask you as if you are asking customers permission. In this way this will reflect more respect to the customer. Try not to dictate them the action you would like them to take. يعني في النهاية لازم تطلب أي طلب من الكاستمر بنوع من الاحترام في الطلب، الذوق في الطلب، تطلب إذنه، ما تخلي الموقف وكأنك أنت بتأمر أمر أو أنك أنت فيها نوع من عدم طلب البيرميشن للكاستمر. هنا لا، هنا هو بيقول له may I ask you، أفضل ما تقول له you will need to sign here. لا، هنا كان فيها الطلب نوع من الاحترام أكثر من خلال استخدام كلمة may I. Although essentially the same statement, Jimmy transmitted feeling of importance. يعني هنا الكاستمر يشعر انه هو اكثر اهمية للشركة لانك انت تطلب اذنه، فيها نوع من الريسبكت اكثر، ريسبكت فيها نوع من الفاليو اكثر لمين؟ لهذا الكاستمر لما تستخدم التعبير may I. تعالوا نشوف موقف تاني.
استخدامنا لكلمة please. نحاول دائما في أثناء الكاستمر سيرفيس في أثناء تقديم الخدمة للكاستمر نستخدم مفردات زي أيضا مثلا please. This is a powerful word that assigns a measure of control and value to the customers. تعطي طبعا احترام أكثر للكاستمر لما تستخدم مفردة مثل please. برضو نفس الموقف، تعالوا نشوف كيف سوزان تعاملت مع الكاستمر وكيف جيم تعامل مع الكاستمر ومين كان التعامل موفق أكثر وليش. سوزان احنا على كل الأحوال بدنا نعرف ايش هو الكاستمر نيم، يعني بدك تسأل الكاستمر عن اسمه. سوزان ايش حكت؟ Can I get your name؟ لاحظوا انه هنا يعني طريقة السؤال كانت وكأنها تحتمل او لا، يعني فبالتالي هذا الصيغة غير موفقة لاستخدامها بهذا الشكل، وإنما الطريقة الصح في استخدامها May I please have your name. واضح انه هي بتطلب اسم الكاستمر، بدها تعرف ايش اسمه، فيها نوع من الاحترام اكثر من خلال استخدامها للمفردة please. ايش اسمك من فضلك، لما نستخدم كلمة please فيها respect اكثر للكاستمر، فبالتالي حتى ردة فعل الكاستمر حتكون مختلفة. يعني would you like my address also، يعني حيعطيها اسمه، وإذا بدك معلومات تانية زي عنواني كمان أنا ممكن أعطيك إياها. فبالتالي نحاول أيضا نستخدم المفردات المعبرة عن الاحترام لهذا الكاستمر زي المفردة please. تعالوا نشوف مثال آخر. thank you، يعني أنت دائما المفروض أنك تشكر الكاستمر في أثناء تقديمك للخدمة لهذا الكاستمر. هو بيشعر انه هو في ريسبكت اكثر له. تعالوا برضو نشوف الموقفين، موقف سوزان وموقف جيم في اثناء التعامل مع الكاستمر. سوزان مثلا ايش حكت؟ your replacement will be delivered today، يعني عملية الاستبدال لهذا المنتج او الشيء اللي هو شراه راح تتم اليوم. فبالتالي let us look at Jim's response. ايش جيمس حكى في نفس الموقف؟ thank you for signing your replacement will be delivered today. لاحظوا your replacement will be delivered today هي نفس المفردة تم استخدامها هنا ونفس الجملة تم استخدامها هنا، ولكن هنا في البداية ايش حكى جيم؟ thank you for signing، شكر هذا الكاستمر، فبالتالي فيها نوع من gratitude goes long way in customer satisfaction. Customers need to recognize our appreciation for their business. هنا فيها نوع من الاحترام أكثر للكاستمر عندما تشكره انه هو خلص هذه المرحلة، الآن اوكي امورك تمام، الآن ان شاء الله راح يكون في ريبليسمنت للأوردر اللي راح يتم توصيله إليك بإذن الله. فبالتالي استخدام لمفردة زي thank you أيضا فيها انطباع بالاحترام أكثر للكاستمر اللي أمامك، فنحاول نستخدم مثل هيك مفردات في أثناء التعامل مع الكاستمر. في النهاية قدمنا الخدمة، اوكي صارت المحادثات هذه كلها. طب كيف احنا بدنا نعمل كلوزنج للسيتويشن؟ المفروض انه انا دائما اعمل كلوزنج للسيتويشن يخلي في انطباع ايجابي في ذهن الكاستمر بعد تقديم الخدمة، بحيث انه هو يتعلق تفكيره انه هدول الناس يتعاملوا معنا باحترام وبتقدير، فبالتالي يكون في عنده انطباع ايجابي على المدى البعيد. هذا بيعمل good reputation لمين؟ للمؤسسة عنا. Close your conversations by expressing your desire to serve and satisfy. يعني انت لازم تعمل closing للكاستمر في المحادثة معاه، بحيث انك انت تعطي انطباع ايجابي وانك انت ممتن انك قدمت هذه الخدمة لهذا الكاستمر، وانه وتصل لمرحلة انه يكون الكاستمر satisfied. زي ايش مثلا؟ كيف ممكن انا استخدم closing statements؟ Thank you for allowing me the opportunity to serve you. Let me know if there is anything else that I can do for you. الآن أنت قدمت الخدمة، ولكن أنت بدك تعمل closing statement إيجابية بحيث تبقى عالقة بشكل إيجابي في ذهن الكاستمر عن مين؟ عن هذه المؤسسة.
انك انت بتشكر انه هو اتيحت له الفرصة انك انت تخدم هذا الكاستمر، وانك انت تتمنى اذا كان اي في حاجة تانية هو حابب انه انت تخدمه فيها. Choose closing statements that would encourage customers to return to your business. هذا بيعطيه نوع من الانطباع الإيجابي بحيث أنه هو ممكن يرجع لك مرة تانية في المستقبل لأي خدمة تانية هو ممكن أنه يحتاجها. Persons who have had pleasant experiences would certainly refer others to you and thus build your company's reputation. يعني لما يكون في عنده انطباع نهائي إيجابي عن المؤسسة، حتى لما الآخرين يسألوا عن مؤسستك رايح يكون في عنده good reflection لمؤسستك، ورايح هذا كله في النهاية بيعمل good reputation لمين؟ للكمباني اللي انت بتشتغل فيها. فبالتالي دائما نحاول نعمل good closing statements في أثناء الانتهاء من تقديم الخدمة لمين؟ لهذا الكاستمر. Being positive. Remember to use words that make your customers feel important, respected, valued, and welcomed at the same time. Use words as we have mentioned before. May I, thank you. Use proper closing conversation words as we have discussed before, and focus on effective closing statements as we have mentioned. Always keep a pleasant, confident, positive outlook when you communicate with your customer. Your choice of words conveys these qualities, resulting in either a contented or displeased customer. يعني في النهاية زي ما أشرنا من قبل بدنا نحاول نستخدم هذه المفردات الإيجابية التي أشرنا إليها. proper close statement، بنحاول نستخدم الثانك يو في موضعها المناسب، نستخدم الجمل مثل please ومثل may I، هذه كلها بتعطي نوع من الانطباع الإيجابي للكاستمر، وفي الآخر بيطلع عنا satisfied customer بعد تقديمنا للخدمة. التوبيك الثاني في هذا الموضوع التون اوف فويس. يعني احنا من شوية حكينا بدنا نحكي في الفيربال كوميونيكيشن بالتفصيل عن نقطتين، التشويس اوف ووردز حكينا عنها بالتفصيل. تعالوا نحكي اخذنا نبدا مقتضبة عن التون اوف فويس، تعالوا احنا نفصل الان في موضوع التون اوف فويس. Tone of voice. The tone of voice is another important part of verbal communication skills, of course. Your tone reflects your attitude. يعني صوتك نفسه بيعطي انطباع هل انت بتقدم الخدمة بنفس طيبة pleasant والله بشكل ممل وبتعطي نوع من الملل في الأجواء أثناء تقديمك للخدمة لهذا الكاستمر. whether contented or irritated, excited or indifferent مش فارقة معك كثير. Your tone effectively mirrors the ways you feel. Additionally, many times we are not aware of the tone of voice that we may be expressing on the telephone or conversations unless we record our voice and making some observations along over our voice. يعني أحيانا احنا حتى ما بندرك الطريقة اللي احنا بنتحدث فيها والنغمة اللي احنا بنتحدث فيها ما لم احنا نحاول احيانا نسجل محادثاتنا. يعني لما الواحد يسجل محادثته مع الكاستمر بعد هيك يجي يسمع لهذه المحادثة اللي كانت بينه وبين الكاستمر، لما يسمع الطريقة اللي هو كان بيحكي فيها مع الكاستمر هذا ممكن يعطيه تقييم أفضل لنفسه، وإنه يحاول يقيم نفسه، وإنه يحاول يشوف بعض الملاحظات على الطريقة اللي كان بيقدم فيها الخدمة. هل كانت طريقته لتقديم الخدمة كانت إيجابية؟ والله الفويس كان في مشكلة والتون اوف فويس كانت فيها مشكلة في أثناء محادثته مع مين؟ مع الكاستمر. طبعا هذه الأشياء يمكن بتظهر بشكل أوضح إذا كان إحنا سجلنا هذه المحادثات وحاولنا إنه إحنا نقيم هذه المحادثات ونطور في الطريقة اللي إحنا بنتعامل فيها مع الكاستمر. We will look at 4 important characteristics of intonation: the inflection, the energy, the volume, and pace. We have described
these four topics before. Briefly, let's discuss these topics in more details. The first one is the inflection. Inflection refers to the modulation or varying pitches of your voice. Varying. Inflection is what makes your voice interesting, pleasant, and friendly to the customer. Well-inflected voice expresses interest and concern towards the customer, fostering ongoing relations. A voice that lacks a proper inflection can be referred to as monotone. Monotone expressions lack pitch and use the same quality of sound to communicate all words. Inflection can communicate emotions, feelings, friendliness, warmth, care, etc. يعني أثناء تقديم الخدمة للكاستمر مش لازم تكون كل المفردات بنستخدمها بنفس الرتابة، بنفس النغمة، بنفس الصوت، بنفس نبرة الصوت، بنفس مستوى الصوت. لازم يكون في عنا varying ما بين الكلمات، مش لازم تكون محادثتنا كلها مونوتون، كلها على نفس النغمة، على نفس الرتابة، لأنه في الآخر المونوتون ما فيها equality للساوند، ما فيها equality للكوميونيكيشن مع مين؟ مع هذا الكاستمر. المفروض انه نغمة الصوت والاختلاف في نغمة الصوت من كلمة لأخرى أو من جملة لأخرى أو في الطريقة التي تلفظ فيها الكلمات، هذا كله بيعطي نوع من المشاعر الطيبة عند الكاستمر، وبيعطيه نوع من الانطباع الود والحارة المحادثة ومن الاهتمام بشكل أكبر. يعني على سبيل المثال تعالوا نشوف أول جملة، نحاول إنه إحنا نلفظ هذه الستيتمنت بالمونوتون. باي مونوتون كيف ممكن نحكيها؟ Great, we will be happy to serve you. لاحظوا إنه ما في اختلاف في النغمات ما بين الكلمات أو في الطريقة التي تقال فيها الجملة. لكن لو الجملة هذه مثلا بدها تعبر عن نوع من الاكسايتمنت، نعيد لفظها مرة ثانية بنوع من الاكسايتمنت. Great, we will be happy to serve you. فيها نوع من الاكسايتمنت أكثر، لكن في المرة الأولانية كانت بنفس المونوتون، ما كان فيها أي وورم في أثناء الكونفرزيشن مع الكاستمر. حاولوا انكم انتم تحكوا نفس الجملة هذه بطريقة حزينة، بطريقة فيها نوع من الخوف، بطريقة أكثر ودية، أو بطريقة فيها نوع من المفاجأة. حاولوا انكم انتم تدربوا صوتكم على مثل هيك محادثة. تعالوا ننتقل إلى النقطة التالية وهي الإنرجي. The energy you display in your voice reflects your attitude and commitment to satisfying your customer. Energy can be contagious. When you are energetic, you demonstrate interest and contentment in serving your customer. يعني زي ما حكينا في المقدمة إنه لما يكونوا مجموعة من الطلاب طالعين على رحلة، كيف تبقى محادثاتهم، كيف بيكون صوتهم full of energy، كلها طاقة، كلها حيوية، كلها نشاط. الآن لما تتحدث مع الكاستمر أيضا صوتك لازم يكون بحيوية وبنشاط، وما يكون بنوع من الضيق، بنوع من الضجر، بنوع من الانزعاج، بنوع من الغضب في أثناء أنت محادثتك مع الكاستمر. لازم تكون بوزيتيف full of energy، لأن هذا راح يعطي good reflection للكاستمر اللي أمامك. The third topic is volume. A volume or level of your voice can either have a calming effect or upset customer or cause further irritation and contempt. If a customer is shouting, returning the gesture certainly would not alleviate his anguish. There is a proverb that reads, soft words turn away wrath.
whoever designed that statement certainly knew what they were referring to. طبعا زي ما حكينا عن الفوليوم من قبل اللي هو مستوى الصوت منخفض متوسط مرتفع، فبالتالي مستوى الصوت هو المقصود بموضوع الفوليوم. مستوى الصوت لازم يكون مناسب مع الكاستمر، لازم يكون في نوع من الكالمينج افكت بالذات للابسط كاستمرز. يعني في مثل بيقول soft words turn away wrath، يعني الكلمات دايما الطيبه، الكلمات السوفت بتضيع الغضب، بتذهب الغضب. فبالتالي حاول انك انت لما تتعامل مع الكاستمر يكون الفوليوم مناسب، بالعكس الكالمينج افكت للفوليوم تكون كبيره لما انت تختار السوفت ووردز، حتى لو في حاله غضب من الكاستمر ممكن انه هو يتجاوزها. The fourth topic is the pace. برضه حكينا في النقطة هذه قبل هيك اللي هو عدد الكلمات اللي ممكن تستخدمها، بحيث انك انت ما تكون المحادثة سريعة ولا تكون المحادثة بطيئة. فبدك انت تشوف البيس of customer according to that try to deal with that customer. The normal rate of speech 120 to 125 of words at 1 minute. Any rate past this average may create problems for your customers causing unnecessary mix-up. يعني أي متوسط غير هذا المتوسط ممكن يعمل ميكسينج عند الكاستمر، ممكن يعمل خلط الأمور، فبالتالي ما يكون في كلمات أكثر من هذا المعدل من هذا المستوى. Imagine approaching a customer service representative for instructions on a piece of electrical equipment and not being able to assimilate the information given due to her hasty form of speech. This can only result in a series of misunderstandings and irritations between both parties, you and the customer, and on the part of the customer a probable electrical hazard. يعني في النهاية زي ما حكينا من 120 ل 125 كلمة في الدقيقة تقريبا، هذا معدل المحادثة العادية اللي لا هي سريعة ولا هي بطيئة مثيرة للملل. على سبيل المثال لو كاستمر اشترى electrical equipment من الشركة انت بشغال فيها، راح واتصل عليه بده يعرف مجموعة من تعليمات عن سواء تشغيل هذه الاكويبمنت او صار في مشكلة، فبالتالي هو بده يعرف ايش التعليمات اللي يتبعها عشان يحل المشكلة اللي في هذه الالكتريكال اكويبمنت اللي شراها منك. اذا كان انت المحادثة كانت سريعة هو مش هيقدر يستوعب عليك، راح يصير في اكيد مس اندرستاندينج في الموضوع، فبالتالي لازم يكون يعني معدل اعطائك للتعليمات لهذا الكاستمر عشان يتبعها عشان يحل المشكلة في الجهاز الكهربائي اللي شرى منك، لازم يكون معدل في المتوسط ما بين 120 ل 125 كلمة، او انك انت تشوف حسب الانستراكشنز ونوع الانستراكشنز، بحيث انك انت ما تعطيه تعليمات متسارعة بحيث انه هو يفقد الكوميونيكيشن معك، تكون تعطيه في التعليمات الاولى والثانية ودخلت على الثالثة وهو لسه قاعد في اول تعليمات بيحاول يعدل في استخدام او في المشكلة الموجودة عنده في هذا الالكتريكال اكويبمنت. هذا ممكن حتى يسبب عنده مشاكل في الكهرباء في اثناء تعامله مع هذا الاكويبمنت. فبالتالي بالذات لما تعطي تعليمات وبالذات لما تكون هذه التعليمات على التلفون، حاول مشكلة في استخدام جهاز ما انت بعته للكاستمر بالذات اذا كان الكتريكال، لازم تراعي مثل هيك pace of words. At the same time and by contrast, speaking too leisurely can produce a general lack of interest and indifference in your customer. يعني في نفس الوقت ما تكون انت كمان بطيء جدا وممل بحيث ان هو ما يقدر يتبع معك المعلومات هذه. يعني يكون هو لسه بتحكي له في النقطة الأولى، طب خلص النقطة الأولى وبستني التعليمات التالية وانت لسه بتعيد في نفس النقطة الأولى لسه، فهذا راح يكون نوع من الملل للكاستمر وراح يكون فيه
lack of interest or indifferences between the two parties, you and the customer, thereby diminishing the relevance or importance of your product or service. Speak at a pace that acceptable to your customer. لكن شوف الافريج البيس وهو اللي انت تمشي عليه مع هذا الكاستمر. In addition, bear in mind that customers also speak at different paces. وهذا يعني حتى البيس مختلفة من كاستمر الآخر، فأنت بدك تكون مقيم للسيتويشن مع الكاستمر. هل هذا الكاستمر نوعه أصلا بطيء، هذا الكاستمر بيستوعب بشكل أسرع، فبالتالي أنت بدك تشتغل على حسب أيضا معدل استيعاب هذا الكاستمر، بالذات لما تديله انستراكشنز حول ماشين ما هو شراها من الشركة اللي انت تشتغل فيها في الكاستمر سيرفيس. You should listen carefully to try to harmonize your pace with that of your customer. بدك انت تقيس الامور وتحاول انك انت تعمل tuning للبيس مع your customer according to the pace of the customer himself. By using inflection and controlling the volume and pace, one can effectively communicate one's message in a style that is friendly, professional and service oriented. لما نتبع هذه التعليمات أكيد اللي حكيناها رايحين نطلع بمسج فعالة للكاستمر، راح يكون الموقف كله friendly، راح تكون انت professional في أثناء تعاملك في الكاستمر سيرفيس. We have discussed in communication skills the two main points, non-verbal communication and the verbal communication. We have discussed these two topics in this video, choice of words, tone and tone of words. Let's move to the last point in this chapter. It's about presenting a professional image. We will discuss the appearance, the dress and grooming at this last point. Appearance, first impression do count. We want to present an image that represents excellence to your customers. Our dress, appearance and grooming in general can send the wrong or right message to our customers. يعني في النهاية المظهر العام اللي احنا بنظهر فيه امام الكاستمر هو اللي بيعكس الرسالة لهذا الكاستمر. إذا كان نظهر بمظهر لائق فهذا راح يعكس رسالة إيجابية، وإذا كان المظهر غير لائق في أثناء التعامل مع الكاستمر فهذا راح يعطي انطباع سيء لهذا الكاستمر. تعالوا نشوف نوضح الأمر بشكل مفصل أكثر. الدرس على سبيل المثال. You should dress in a manner that makes your customer feel comfortable. There is no one style of dressing that is appropriate when serving customers. Customer service professionals work in a variety of industries that can range from a department store to an auto garage. طبعا يعني ما في زي معين احنا ممكن نلبسه في اثناء تعاملنا مع الكاستمر، لكن في النهايه بدنا نعرف انه كل مهنه وكل مهمه لها الزي اللي خاص فيها واللي المفروض انه انا اني التزم فيه حتى اعطي جود انفليكشن لهذا الكاستمر. لما واحد بيشتغل في كراج سيارات مثلا اكيد بده يلبس مثل هيك زي، ما رايح يلبس مثل هيك بدله. طيب لو كان هو شغال في الكاستمر سيرفيس في داخل مؤسسة لها علاقة بالتليكوميونيكيشن مثلا، هو بيقدم الكاستمر سيرفيس في هذه المؤسسة، بينفع يروح على المؤسسة في مثل هيك لبس؟ أكيد هذا اللبس غير مناسب لهذا المكان وهذا اللبس غير مناسب لهذا المكان، فبالتالي لازم أنا أختار الملابس المناسبة على حسب المكان اللي أنا بأشتغل فيه. Whereas a suit may be acceptable attire in a department store, it may not be acceptable in auto garage. As such, you should dress in a manner that customers can relate to. بالفعل لازم حسب الموقف أنا ألبس اللبس المناسب في المؤسسة وفي الديبارتمنت المناسب وفي المكان المناسب.
Grooming, the last point is grooming. When a presented professional image becomes a tool in the customer service professional's hands that enhances that customer care experience of your clients. Think of customer care experience where the customer service professional was not appropriately dressed or not well groomed. Share on your experience, document your finding. هاد activity بنحاول احنا تجاوبوا عليها ان شاء الله في خلال هدول السطرين. في النهاية اللبس المناسب في المكان المناسب راح يعطينا نوع من البروفيشنال ايمج ومن البروفيشنسي في اثناء التعامل مع مين؟ مع الكاستمر. فبالتالي هذه الملابس مثلا ممكن انا البسها في الحياة اليومية بشكل كاجوال، لكن في مكان العمل مش راح يكون مثل هيك ملابس مناسبة. لازم يكون في عندي انا الزي يكون بروفيشنال اكثر، البس الملابس الملائمة لمكان العمل، فبالتالي بأعطي انطباع إيجابي لمين؟ لهذا الكاستمر. والسلام عليكم ورحمة الله.